مرحبا بكم اليوم في زيارة على الطاير باش نحكوا على وضعية الراف في ولاية توزر. نخليكم مع هذا الريبورتاج. الراف في توزر ما تحكيش عليه، إيه تحت ال zéro، مش ال zéro، في ال moins. الراب في توزر طاحت قيمته والله. عباد تحسد في بعضها، تخدم خدمة ما يوصلوها لكش. الراب في توزر بصراحة طاحت قيمته، رابرت في بعضنا، ما فماش خير. ما فماش راب في توزر توا، خاطر حبسنا لنا برشا وما فماش ناس تعاون فينا، ما فماش ناس تدعمنا. ما عندناش راب في توزر، حكاية افرغ من الفارغ اللي تشبه في الراب. كل واحد يكسر في لوخ، اللي يحب يبان معناها يلزم يشبعوا فيه كل كلاشات وسب باش هذا كل معناها على جل معناها نبروا عليه باش ما يطلعش. باقي الاستديو يخدم لك qualité خايبة، qualité خايبة، يخدم الأولاد groupe يخدم لهم qualité haute qualité. الاستديوهات ناقصة، matériel مش هو، qualité مازالت مش لك الدرجة. ما فماش حفلات، ما فما حد شيء. معناها كي يجوا باش يعملوا لنا حفلة يجيبوا لنا عباد من برا يخدموا ويخلونا احنا ولاد بلاد في الشارع. هذاك هو معناها. كم شش لايك ها تحب تشد المايك ها هاني فيكم من فايق ها برا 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 سايق ها بس تخطف هنا زبرك بس بالرب مش تعرف كل مارك كارك ها خلي مصارك كلها تحب تربى معايا على حارك ما نعطينا المايك ها برو جاب برو جاب دو نسمع ال flow ورحمة امي قاعد الراب على الجو او ماهيش بلاد راب الصب فرد فد تكبش عصب ها بس تحب تكارزو برشا قرودة من لوطة يحب يغارزو في يص مص قص بلاد حس واحد اثنين ثلاثة هز شربك وفز كس هوني تو هاي معايا تتي برا زاطلة تو تحكي على زاطلة باش نقطع من تونس باش نهز الناقلة من هوني لباغي. شوف احيانا تونس بلادي نو مانيش بلادي ها ربيت كلب ودحوم يا عفاق كنت طبيب ما نغنيش الراب كنت محامي بالتراب يلا غالي جيت بلاد. OK هاي كمل. خليني نتكلم، خليني نوضح، خليني نعبر. لا يصفر الراب ماهوش انسان متكبر. صح يا معلم. نخبر الناس بتنبر، ما نكتبش les paroles كي كي كيف العضو مخدر، نكتبوا كي كي كيف العضو واعي باش تفهم معناه وتفهم الراب متاعي. الراب متاعي عنده valeur قدام المايك، المايك يخرج chaleur مالا تراس تراس وشد بلاس تيك قاعد تلحس تركز وتدز في الفاس تيك كلاش وسبه زيدوا كلاشوني ما تلقونيش بالعكس تفعتوني ها. مش مع الموسيقى اول حاجه، فهمت؟ ربي يجري في الدم ال paroles بتاعي السمة. كنت بياي يا معلم اللي فاري تتكلم تكلم تكلم ولا شاطر كان تفلم. الشيطان اللي قراك جاي عندي باش يتعلم. ما تقلقنيش لا بكلاش لا بتنبير وانت قاعد تراقص قول عليك شاكيرة. قول لي يا اخي يا اخي يا اخي هذه كلها غيرة. تو كي نجي نصور كليب تو نديك في بلاصة المجيرة.